نحن في هذه السانحة نود أن نوثق لبعض الشخصيات البارزة في منطقة الأراك الريفي مروي. ونحن بمعيتنا الأستاذ سهل عثمان علي سعيد، وهو الذين اهتموا بهذه التوثيقات إمام دقيق جدا، وهو الآن في معيتنا ولكن في مكان ما يحتفظ فيه بأشياء تهمنا جميعا، وهي من الأشياء الخاصة ببعض الرموز في منطقة الأراك. فنأخذكم معنا حتى نرى بماذا يحدث. السلام ورحمة الله، كيف الأحوال؟ الله يبارك فيك، أكرمك الله. نحن الآن في منزل الأستاذ سهل عثمان علي سعيد العامر، وبالتحديد نحن ما دايرين نسميه مخزن ولكن مخزن التراث، يعني معرض للتراث. فهو يمكن يكون ما مرتب شوية ولكن هو يعني يعد لترتيبه وإن شاء الله. طيب نحن الآن نترك الفرصة للأستاذ سهل ليحدثنا عن ما يحتويه هذا المعرض. أول حاجة أنا سعيد جدا إنكم تجون عشان تلاقيكم على مآثر هنا، ودي كلها من ناس لهم وضع خاص في نفوس الناس. طيب نحن عاوزين لك بس تكلمنا عن بعض الأشياء إذا ما كان كلها، فعن بعض الأشياء والشخصيات. أنا أول حاجة حبدأكم بالصور بتاعت بعض الشخصيات اللي لها تأثير في المجتمع. هذه الصورة لأخونا الراحل، أخونا الحبيب عثمان إبراهيم. لو دايرين نتكلم عن عثمان إبراهيم ما أظن يسعنا الكلام، عشان كده نحن بس حنكتفي لأنه بس قصيرة. أيوة. الصورة دي دعم من الحاج والبشي، وكما يحلو له الحي والعافية. وده أخونا الراحل سعيد الحاج بشي. كلهم غنيين عن التعريف بالنسبة للناس، بيكون عارف عنهم يعني، لكن أنا بكون عارف عنهم أكثر، بس يعني ما في مساحة عشان الواحد يقوم يشرح بالتفصيل. محمد المبارك حمزة محمد الأمين، هنا الأستاذ محمد المبارك حمزة محمد الأمين كان معروف راجل خلوق وذو بحث في كل شيء، حتى يعني كل الميادين الكرة. أما هذا الرجل العظيم الخال محمد يوسف سوري أزرق رحمه الله، غني عن التعريف طبعا. دي صورة لأخونا الفنان سيف الدين حسن أحمد قدقول أو سيف الأراك. دي صورة لأختنا الراحلة الشابة سعاد الأمين الشريف رحمه الله. أما هذه الصورة للوالدة الحبيبة مرحومة زينب ياسين الشهيرة ببنت ياسين. هذه البسمة الساحرة جميلة هي ذات. الصورة دي حبوبتي أم أبوي زينب محمد صالح الشهيرة بالدردهو. وبعدين لعلمكم دي من الجبل، وعندي كلام الألغاب كلها في الجبل، لأنه جات السيرة دي أنا حقوم أقول لك بعض الألغاب هي في الجبل: الدردمو، الترتار، بالبقر، الجاسر، الفخري، الدهري، حمامة، الحوض، بيبة، وفي حاجة ثانية يمكن نسيتها. ده برضو الخال محمد يوسف
سوري. ديل برضو الخال العزيز محمد بكر سوري رحمه الله واخونا حماد جمعتهم هذه الصوره في الكويت. ده ابن خالي عبد الوهاب الحسن عبد الرحيم كرنيجي. يا سلام. الصورة دي عجيبة جدا، جمعت بين الخال حسن عبد الرحيم كرنجيد والحاجة جارة ونادر رحمه الله، نادر محمد إبراهيم ديل أخواته. أما هذا الرجل العظيم ده الأخ الصديق بالنسبة لي أنا يوسف عباس نصر من أهالي الدهسير. يا سلام. لو بديت أشرح عن الناس دي ويتكلم عنه كل زول أنا حاديه يعني مساحته عشان يتكلم عن الشخصيات. الزول اللي ما يقدروا يوفوه حقه يرجعوا لي لأنه أنا عارف عنه كله صغير وكبير. طيب للوالد العزيز جدا أبو زيد محمد صالح. يا سلام. الرجل العالم أبو زيد محمد صالح، وله يعني أثر كبير جدا في تكوين شخصيتي وحياتي. حتى العراقي ده أنا ورثته، ما كان بيلبس جلابية، أنا كنت لصيق به جدا، عشان كده أثرته شديد. وهذا الرجل يحمل علم كامل عن الأراك، أي حاجة صغيرة وكبيرة عن الأراك حافظ الزول ده. نحن يا اخ سهل قبل ما نتقدم شويه في الاشياء المحتفظ بها، دايرين نسالك سؤال. نعم. هسه انت ذكرت انه يا اخي هو هذا العراقي ورثته من احنا دايرين نعرف القصه بتاعت اهتمامك بالاشياء دي، في حين انه يعني واحد من عمرك ما اعتقد اهتم ولو بربع اللي انت اهتميت به، فنحن دايرين نعرف شنو هي كانت الفكره او شنو كان القصد يعني. اصلا الفكره فكره شخصيه. اول حاجه قصه العراقي شنو يعني؟ قصه العراقي. أيوة. الرجل ده انا كنت ملازمه دايما، قاعد امشي له كثير جدا ويجي من سوق المقله يسوقني معه، يجي لي عراقي، كنت معجب بشخصيته لانه كان زول عالم وكان زول كلام. لو قاعد يعني لو سالته اي سؤال عن اي موضوع بيشرح لك بإسهاب فيه. يعني المهم انا كنت معجب وانا صغير، هو خال ابوي وربى ابوي، يعني انت ورثت منه الحاجه دي، يعني ورثت انه الزول ده ما بيلبس. والله مره سالته قلت له يا اخي انت ليه ما قاعد تنزل؟ يا اخي الزرار اتقطعت وفتش الخيط وما تلقى شنو، اخير بس ده شب كده الواحد يلبس وهنا. هسه انا ما بقدر البس جلابيه، ما بقدر البس جلابيه، والكلام واي كلام هسه انا قاعد اقوله شوي شوي. عشان شنو؟ عشان الزمن ما يسرقني يعني. صحيح. اما القصه بتاعت انك تهتم بالاشياء دي برضه دايرين نعرف شويه عن الموضوع ده. يعني انا اهتم بهذه للناس دي وللبلد ذاته، ويتمنى انه انا فكرتي انه اجمع الاشياء دي واقوم يعني اودعنا للاران بعد ما اكرم الشخصيات دي. وفي صور عندي جوا يعني ما وصلت المرحله اللي وصلنا عليها، يعني لسه ما هناك، لسه وقتها ما. ايوه عندي معلومات قاعد اجمع فيها، داير الاشياء دي، ده توثيق كامل اسلمه نادي الاران في البلد يعني. وصوره منه ممكن ياخذوها ناس نادي الاران، حاجه تهم الكل، لانه حاجه ما ملك الناس دي ملك الجميع يعني، هم عندهم تاثير على الجميع. داير مثلا انا اقوم اكتب عن الزيت ده، بس انا قلت تكلمت عن العراقي، عن في سر ان انت ما بتزرع عليه. انا سالته مره انت ما قاعد تزرع عليه؟ قال لي احنا اراضينا ضيقه، اي زول يبحث كده ويدفن هنا في البلد ده عشان يعمل حاجه ده بيدفن في عام. ده من كلامه قاله. ممكن يكون دي فلسفته الخاصه. ممكن يكون في زول ثاني عنده حاجه عن الراجل ده. انا حاقوم اجيب ده صوره ابو زيد اكتب عنه، تجي انت رضا بتعرف ابو زيد برضه. في كلام من اللي قريته تحت ده انت عارفه لكن ما مذكور،
تقوم تذكر عنه. يجي اخونا عبد الدائم حسن باشير يذكر عنه ياسر ضمره كذا، يعني كل زول من الناس يجي يذكر يضيف. ممكن يطلع بكتاب عن حياه هذا تكتمل الصوره والمعلومات الجمعه كلها يعني. طيب حاقوم برضو اتكلم لك شويه عن بعض الموجودات المقتنيات يعني. بعض المقتنيات يعني مثلا دي بعض تكونوا عارفينها كلكم، يعني اي زول فيكم المفروض يكون شاف ده عصا العمده الحسن. نعم. العمده الحسن طه سوري يعني يأتينا ولو لانه هو رجل والله يكفيه فخر انه يعني زول بيشهد له الجميع بالعداله والانضباط ومخافه الله في كل شيء. وانا اذكر لك قصه سريع كده. لا نحن اول حاجه عايزينك تدينا اسمه بالكامل. اسمه الحسن طه علي سوري. نعم. ده اسمه. وهو عمده. هو عمده، هو حاكم في العراق لمده 40 سنه، ولعلمك اخر العمده في السودان نزلوه، اخر عمده في السودان. نعم. ايوه. بعدين في يعني زمان قالوا المهم يعني انصر زول. الناس بالمره قالت له الحسن والطه كم. ايوه. قالت حسن العجبانه ذاته سوى نظام برندات وراقدوا ماهيته جا وقامت فوق السلول في الماهي زادوا له يا ناس الحلو باكوله ويرقدوا ما بيقي يفطروا. مريدك يا حسن حسن الراضع لبم يلقى العافيه تتمه ودق الفرخه اللي عام. القصه هي طويله لكن يعني نحن عشان الزمن عشان الزمن وانا مستعد وجاهز في كل لحظه. اي زول داير يجيني داير كلام نتكلم انا يشيل مني واشيل. ممتاز جدا. ده المنشار ده ما اظن يكون في الزمن ده في زول عنده المنشار ده منشار حسن باشر. ايوه ده حسن احمد باشري. ايوه ده شفته من بيتهم ما في زول شافني، لكن هسه عبد الدائم ده قاعد يقوم يعافى لي. وعبد الدائم شاف المنشار اول حسن باشري هو والد انا الخال عبد الدائم حسن باشري. اول ما